غنى بها. هي في الاساس الاغنيه الريفيه يقال انه هي كانت تعبير عن اهات ووجع، يعني قبل ما تكون اغنيه. هو حتى ذاك اليوم طلعت ندوه يمكن على الغناء في العراق بزمن السومريين، يقول كانت يجي فيضان وقبل الزرع موسم الزرع وياخذ زرعهم ويروح، يفضلون يمشون ينحون، هذا ينوح هذا يبكي، هذا صار الغنى. فعلا. اي فاذا له قاعده، يعني الغناء مو فارغ، الا قاعده بالجنوب العراق وامتداد هذا السنين هاي الطويله اللي تمر على الناس. انت هسه شنو اللي مزعلك؟ ماكو زعل. ماكو زعل. قول شنو زعلك علينا؟ لا انا شوف اريدك مرتاح دائما. ليش خايب ما تجينا؟ سمعنا شعر. شعر؟ اي اكو حقيقه نص جودة الله يرحمه. هذا ما اغني لان لبي ذكريات مع حازم. اي يقول ليش جيت وفطنتني وفززت كل جرح غافي، بعد شمت شدو قلبي الشبع ضيم من التجافي، هجرك ارحم والله يعلم اخذت احلى سنين عمره وما قلت غير العوافي. حقيقه يعني هاي باقيه ببالك؟ ببالي طبعا، وعندي هواي نصوص المرحوم جودة التميمي. هي نصوص يعني انت متاثر هواي جودة استاذي. هو اجمل من كتب الاغنيه؟ استاذي ومعلمي. اجمل من كتب اجمل ما كتب الاغنيه في العراق. اي في رايي انا، هذا ما له شغل بالاخرين. الاغنيه الريفيه والبغداديه وحتى العربيه، قسم غنوا له فهد بلان وغنت له سميره توفيق، سعاد محمد، وهي غنوا له. محمد نوش اللي لحن لك؟ لا، كل الحاني انا لحنتها. انت لحنتها؟ اي كلها. بس كتبوا لي الشعراء ابو ذيه ملا جاسم الزيدي. وبداياتي وهي نجاحي طبعا الشاعر المبدع فوزي كاظم الناصر، فوزي العبودي قرايبي. ولكن همومك انت تكتبها؟ همومي اي احيانا والله. ولمن تحكيها؟ المن الشوعين تدمع، من هو يقرا ومن هو يسمع، كل من همومه على قده وكل من دموع على خده، والعتب هيهات ينفع. هذا النص جودة انا مغنيه مسجل يعني. زين يسوى العتب؟ والله ليش؟ لازم ما فارغ اذا خليت قلبت. انت متفائل حلو يعني؟ اي نعم. لا شكرا. اريد اخذ فاصل غنائي. يا ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي، ولك ولمني حبيب هواك عذبني، حبيب هواك عذبني ولمني، واذا ناسيك عاتبني يا اذا ناسيك عاتبني ولمن طشرنا هواك اقرب، طشرني طشرنا هواك اقرب ولمن بكثر ما حيرت نحتار بيا المان انا اشتضيب قلبي كواك الله حبيبي. يعني هذا انا يعني ما يخطر ببالي انسان سعيد بحياته يغني اغنيه ريفيه. والله الانسان لازم يتفائل بالمراحل هاي. اذا يهلك، اذا الحزن كله حزن يهلك. بس هي هذه الاغنيه معبأه شجن، يعني احنا كطابع عراقي، طابع العراقي معروف بالشجن. هو في بعض المرات يسمى الحزن، لا هو مو الحزن، هو الشجن. الشجن. وبعدين الاحساس، هذا الاحساس اللي ينقل الفنان لازم يكون يدخل للناس، يوصل. انت توظفت بالدوله العراقيه ولا لا؟ انا كنت عسكري. اي انا كنت نايب ضابط 27 سنه، طلعت استقالت. شنو صنفك؟ صنفي هندسه آلية كهربائيه. فيتر. اي زين كهرباء زين؟ من الاوائل يعني. بس ما مارست الثوره العسكريه؟ لا مارست، لا ما مارست طبعا. اي زين. عندك مواقف ردت تحكي لي اياهن مع عبادي؟ مع عبادي الله يرحمه زميلنا يعني. وبدايات انا من كنت يعني بعد صغير، يعني عمري بال 12 13 14، فكان يجيبونه للشعله الله يرحمه. باحد الحفلات
قدموني، قال هذا ولد صغير يقلدك، قال لهم خليه يجي. جيت سلمت عليه، غنيت اغنيه تختلف عن وضعه كله، مو له. للشاعر فوزي كاظم العبودي. طيب. والحاني. فهو شافها تختلف، كان لازم رقه يدق بيه. شوفوا بعد ذب الرق، وطلع ورقه وقلم وكتب. كتب وشعله احط نار على ابو الواش، وشعله واجيب اللام من بودك، وشعله الثوره تقول انا الثوره، والشعله انا بالشعله، والشعله تعرف ازياء كل من جاب زيه عليه. اي. والثانيه ما شلون ما حافظ بالضبط. ففوزي كان قبالي، شاعر محترم. اكو شعر قديم يقول لا تحتقر كيد الضعيف، لربما تموت الافاعي من سموم العقارب. فعلا. ولا ضاع يا ابو سعيد السمع ماذل، ولا ضاع ولا تزر الصغر سنه. ولو ضاع، انا كنت مزين صفر و11 تيش ما شلوني. ولو ضاع العقرب ما بطل سمها، ولا ضاعت شم عقرب بسمها اكتلت حيه. جاي يقدمون ثانيه وشال خرب العرس. ايه قام عبادي زعل. انت في حياتك الشخصيه والله الحدث مال محازم. اي انا جيت الساعه بالاربعه لقيتها مقتوله، لقيتها بالحمام وحتى حارقينها. انت شفتها؟ اي والله، بس الله اعطاني صبر يعني. اي اصلا اعطاني صبر وما ضعضعت الحمد لله والشكر. شلون واجهت هذا الموقف؟ قاعد قمت اصيح، اخوتي جوني. اي بعد هاي الدنيا اختلفت بعدها؟ اختلفت والله، يعني الاخلاقيات ما شلون صارت يعني مع الاسف، بس مو كل الناس، اذا خليت قلبت. وبدون محازم شلون عايش؟ والله عشت فتره عزوبيه سنه ونص حوالي، وبعدين تزوجت الحمد لله والشكر. مستقر.